السلام عليكم. هذا راهو متوفر في جميع المحلات تاعنا وفي التوصيل www.sidimoulay.com في الموقع تاعنا. صح، علاش هذا راه متوفر؟ كنا نخدموا هذا نعناع، نخدموا هكا به بالاخر تاعو. بعد وين نلقاو مشاكل بزاف، نلقاو soit كي يقعد هكا تنحى له الريحة، ثانيت من داك تلقى في الكرتونه الاولانيين شابين والتحتانيين فارغين كاع. وقتها واش تقدر تبيع المشتري؟ تبيع له النعناع ولا تبيع له القصب ولا واش؟ alors هنا سيدي مولاي décidينا نخدموا الورق، الورق، ما نخدموش النعناع هذا. باذن الله عندنا quantité حتى تخلص، لان هذا وين نلقاو فيه المشاكل، فهمت؟ هذايا ريحه تروح له و en plus شغل تدرح الناس. دوك تبيع له كيما نقولوا تبيع له الحطب بزاف على النعناع. صح، donc هذا خويا غير الورقة هذايا والريحه déjà، ويجي هكا، شوف، يجي emballé direct، فهمت؟ هذه normalement واحد دير واحد 15000، 15000، 20000، normalement دير واحد 15000، 20000.